أسعد الله أوقاتكم بكل الخير والمودة، وأهلا وسهلا بكم في قناة عنقاء مغرب. حلقتنا اليوم بعنوان علامات وصفات عجيبة لو تأملها المهدي الحقيقي لعرف نفسه. ابن عربي يكاشف المهدي بكلام ملغز: انسلخ منهم انسلاخ النهار من الليل. قيل عن المهدي في كلام عجيب: من علاماته أنه رقيق الكلام، في ألفاظه سحر وبيان، غزير العلم، كثير الحلم، بديع القلم، عباراته رقيقة وشفراته محدثة وعقيقة، سخي معطاء، يؤثر على نفسه وموصوف بالسخاء، وحيد زمانه، مقطوع عن أقرانه، لا أهل له ولا خلان، كغصن أورق في القفر، وطلعته مسك وريحان، شريد طريد، كلما اختلى داهمه الابتلاء من كل صوب وفي كل أوان، يغدر به الصديق ويترصده الأفاكون في الطريق، في عينيه بريق وفي قلبه لظى وحريق، تشمله عناية، وكلما هم بالغرق التقفه الحق، فلا هو ناج ولا هو غريق، قليل الكلام وفي صوته حكمة، مستور بحجاب، لا يلحظه قريب ولا بعيد، سيره مسطور في كتاب يقرأه العارفون في حضرة مقفلة الأبواب، غريب في أهله، رباه الله ورعاه بالأشرار وألهمه ونجاه، كلما اقتربت ابتعد، وكلما ابتعدت اقترب، وإذا تجلى احتجب، يسير بسذاجة للغاية، ضعيف الهمة، فيه كسل، وفي الطريق شوك وشوق، وذئاب تحته ومن فوق، سريع الخطو إذا مشى، حمل وديع إذا سلم، صامت إذا تكلم، يعلم ولا يعلمه شيخ أو معلم، يسير بتوفيق الهادي، ولا يلحظ سيره رائح ولا غادي، يلبي نداء المنادي، فيصل في زمانه، ويصدح بالحق عند أوانه، ويهدم أركان الشر بحكمته وبيانه، ويلقف عصيهم برقته ولسانه. يقول ابن عربي في كلام ملغز عجيب، وهو ينصح المهدي بهذه الإشارات والعبارات العميقة والصارمة، ويحذره بشدة: فتأمل هذه الإشارة في نفسك، واجتمع عليها بقلبك وحسك، فإن الزمان شديد، وجباره عنيد، وشيطانه مريد، فانسلخ منهم انسلاخ النهار من الليل، وإلا فقد لحقت بأصحاب الثبور والويل، فقد نصحتك فاعلم، وأوضحت لك السبيل فالزم، ومن ذلك نكاح عقد وعرس شهد. ولما كان ما صدق من الرؤيا جزءا كبيرا نبويا، قطعنا بتصديق ما تهديه وتنعم به أيادي الحق وتستهديه، فدخلت بيت الأنوار، وانسدلت الحجب والأستار، غيرة على الحرم والأبكار. ينقل ابن عربي للمهدي كلمات ملغزة غاية في العمق، تبدأ بالإشارة إلى الانسلاخ عن من حوله: انسلخ منهم انسلاخ النهار من الليل. هذه العبارة تحمل معنى التجرد الكامل عن كل ما يحيط بالمهدي من البشر والزمن والمألوف. إنها دعوة للانفصال عن كل ما هو عارض وزائل، والانغماس في ذاته ووعيه الداخلي، حيث لا سبيل للالتباس مع أصحاب الثبور والويل. هذا الكلام يصف المهدي بأوضح ما يمكن من علامات وصفات: رقيق الكلام، في ألفاظه سحر وبيان، غزير العلم، كثير الحلم، بديع القلم. كل صفة هنا تشير إلى كماله الروحي والفكري، إلى عمق إدراكه لكل ما حوله، وإلى دقة إحساسه بالكلمة وأثرها. إن عباراته رقيقة، وشفراته محدثة وعتيقة،
أي أنه يجمع بين التجديد والقدم، بين الحداثة والأصالة في نبرة كلامه وسحر بيانه. السخاء من صفاته أيضا، سخي معطاء، يؤثر على نفسه وموصوف بالسخاء. هذه صفة متجذرة في كيانه، لا مجرد تصنع. ومع ذلك يعيش المهدي في عزلة واضحة، وحيد زمانه، مقطوع عن أقرانه، لا أهل له ولا خلان، كغصن أورق في القفر، وطلعته مسك وريحان، شريد طريد. هذه الغربة العميقة هي امتحان له، وهي تعكس حقيقته الداخلية، حيث كلما اختلى داهمه الابتلاء من كل صوب وفي كل أوان، ويغدر به الصديق ويترصده الآفاكون في الطريق. العينان والقلب يحملان رمزية واضحة، في عينيه بريق وفي قلبه لظى وحريق، أي أن البصيرة والوجدان مشتعلان بالقوة والحرارة، لكنه محاط بالرعاية الإلهية تشمله عناية، وكلما هم بالغرق التقفه الحق، فلا هو ناج ولا هو غريق. هذه الحالة تشير إلى توازن دقيق بين الابتلاء والنصرة، بين الحجب والتجلي. الصفات العملية واضحة أيضا: قليل الكلام، وفي صوته حكمة، مستور بحجاب، لا يلحظه قريب ولا بعيد. إنه يعيش في عالم غير مرئي، سيره مسطور في كتاب، يقرأه العارفون في حضرة مقفلة الأبواب. هذه الغربة ليست عادية، بل هي امتحان وتحضير لرسالة أعظم، حيث يكون غريبا في أهله، ورباه الله ورعاه بالأشرار، وألهمه ونجاه. كلما اقتربت منه ابتعد، وكلما ابتعدت اقترب، وإذا تجلى احتجب. أما في سلوكه اليومي يسير بسذاجة، ضعيف الهمة، فيه كسل، وفي الطريق شوك وشوق وذئاب تحته ومن فوق، سريع الخطو إذا مشى، حمل وديع إذا سلم، صامت إذا تكلم، يعلم ولا يعلمه شيخ أو معلم، يسير بتوفيق الهادي، ولا يلحظ سيره رائح ولا غادي. هذه الصفات تضعه في مسار مستقل تماما، يعتمد على التوفيق الإلهي، ويختبر قدراته في الصبر والحكمة والصدق. وينقل له ابن عربي كلمات مباشرة في شكل إرشاد ونصح: فتأمل هذه الإشارة في نفسك، واجتمع عليها بقلبك وحسك، فإن الزمان شديد، وجباره عنيد، وشيطانه مريد، فانسلخ منه منسلاخ النهار من الليل، وإلا فقد لحقت بأصحاب الثبور والويل. فقد نصحتك فاعلم، وأوضحت لك السبيل فالزم. ثم يستمر في وصف علاقة المهدي بالحق والأنوار، ومن ذلك نكاح عقد وعرس شهد. ولما كان ما صدق من الرؤيا جزءا كبيرا نبويا، قطعنا بتصديق ما تهديه وتنعم به أيادي الحق وتستهديه. فدخلت بيت الأنوار، وانسدلت الحجب والأستار، غيرة على الحرم والأبكار. كل عبارة هنا تحمل دلالة دقيقة على التحضير الروحي، التجربة، الغربة، والاتصال بالحق. كل وصف، كل صفة، كل إشارة من ابن عربي تمثل إرشادا مباشرا للمهدي في فهم ذاته ومكانه بين الناس والزمن، دون أي زينة أو تفسير خارجي. الابتلاء والغربة واضطرار المهدي للنجاة من ابتلاءاته وخلاصه. يظهر جليا من خلال كلام ابن عربي أن المهدي يعيش حالة مستمرة من الابتلاء والتجربة. النص يوضح: كلما اختلى داهمه الابتلاء من كل صوب وفي كل أوان، يغدر به الصديق، ويترصده الأفاكون في الطريق. هذه الكلمات تحدد طبيعة حياته: لا أمان دائم، لا ثبات مطلق، بل اختبار متواصل. المهدي يتعلم من خلال هذه الابتلاءات،
ويكتشف في كل مرة عمق صبره ووضوح بصيرته. الغربة هنا ليست اختيارية، بل جزء من تكوينه، جزء من الرسالة التي حملها منذ البداية. هذه هي التناقضات الظاهرة في شخصيته. في عينيه بريق، وفي قلبه لظى وحريق. البصيرة متقدة، القلب مشتعل، لكنه مع ذلك قليل الكلام. قليل الكلام، وفي صوته حكمة، مستور بحجاب لا يلحظه قريب ولا بعيد، يشير إلى أن قوته الداخلية ليست مرئية للناس، وأنه يعيش في عالم غير مرئي، حيث سيره مستور في كتاب يقرأه العارفون في حضرة مقفلة الأبواب. كل هذه الصفات تشير إلى أن المهدي يتلقى رعاية إلهية مباشرة تشمله عناية، وكلما هم بالغرق التقفه الحق، فلا هو ناج ولا هو غريق. إنه في حالة دائمة بين الابتلاء والنصرة، بين الاختبار والحماية. هذا يخلق داخله توازنا دقيقا بين القوة والضعف، بين الحجاب والتجلي، وهو ما يميزه عن الآخرين. النص يشير أيضا إلى الانعزال العميق للمهدي. غريب في أهله، ورباه الله ورعاه بالأشرار، وألهمه ونجاه. حتى في بيئته يعيش حالة غربة مطلقة، لكنه محاط بإلهام ونجاة مستمرة من الله. كلما اقتربت ابتعد، وكلما ابتعدت اقترب، وإذا تجلى احتجب. هذه العبارة تصف طبيعته الروحية الغامضة، حركته في العالم غير الخطية، وارتباطه بالحق بطريقة متناقضة ظاهريا، لكنها متناغمة داخليا. أما في سلوكه العملي اليومي، فإن النص يوضح: يسير بسذاجة، ضعيف الهمة، فيه كسل، وفي الطريق شوق وذئاب تحته ومن فوق. يعيش المهدي في بيئة مليئة بالمصاعب، لكنه يتعامل معها بصمت ويصبر على ما يواجهه. سريع الخطو إذا مشى، حمل وديع إذا سلم، صامت إذا تكلم، يعلم ولا يعلمه شيخ أو معلم. هذه الصفة تبين استقلاليته التامة، واعتماده الكامل على التوفيق الإلهي في جميع خطواته. يسير بتوفيق الهادي، ولا يلحظ سيره رائح ولا غادي. حركته في الحياة دقيقة ومدروسة، لكنه يبدو للناس كأنه غريب وغير ملحوظ. يوجه ابن عربي نصائح دقيقة وملغزة للمهدي: فتأمل هذه الإشارة في نفسك، واجتمع عليها بقلبك وحسك، فإن الزمان شديد، وجباره عنيد، وشيطانه مريد. فانسلح منهم انسلاخ النهار من الليل، وإلا فقد لحقت بأصحاب الثبور والويل. فقد نصحتك فاعلم، وأوضحت لك السبيل فالزم. هذه الكلمات توضح أن المهدي عليه الانفصال الكامل عن كل ما يعيق رسالته ويشتت ذهنه وروحه. الزمان والشيطان يضعانه تحت اختبار مستمر، ولا سبيل له إلا بالانسلاخ الكامل عن كل ما هو زائف أو مضلل. حين قال ابن عربي: انسلخ منهم انسلاخ النهار من الليل، لم يكن يتكلم عن هجرة، ولا عن قطيعة، ولا عن انفجار مفاجئ بين الإنسان ومن حوله، بل كان يشير إلى أدق عملية يمكن أن تمر بها الروح وهي ما تزال في الجسد،
عملية تشبه تماماً ما وصفه القرآن بكلمة واحدة لا يمكن استبدالها بأي كلمة أخرى، وهي كلمة نسلخ. قال الله تعالى: وآية لهم الليل نسلخ منه النهار. وهذا التعبير وحده كاف ليزلزل الفهم السطحي للزمان والحركة. الليل ليس شيئاً يأتي فجأة، والنهار لا يذهب دفعة واحدة، بل النهار كان موجوداً داخل الليل ملتصقاً به، ثم ينزع نزعاً بطيئاً هادئاً دقيقاً لا يشعر به الإنسان إلا حين يكتمل. لو صعدت فوق الأرض ونظرت إليها من أعلى من خارجها لرأيت هذه الحقيقة بعينك لا بالخيال. لرأيت خطاً طويلاً من نصف الظل، لا هو ليل كامل ولا نهار كامل، منطقة انتقال، سلخ حقيقي. الضوء ينتزع رويداً رويداً، لا صدمة فيه ولا قطع ولا عنف. هذا ما سماه القرآن سلخاً قبل أن يعرف الإنسان شكل الأرض ولا دورانها ولا زاوية سقوط الضوء عليها، وهذا وحده إعجاز. حين يأخذ ابن عربي هذا التعبير القرآني ويضعه أمام المهدي، فهو لا ينصحه أن يترك الناس، بل ينصحه أن يخرج من داخلهم دون أن يشعروا، أن ينزع وعيه منهم كما ينزع الضوء من الأفق، أن يبقى جسده بينهم لكن روحه لم تعد تتغذى من زمنهم ولا من قيمهم ولا من ضجيجهم. الانسلاخ هنا ليس فعلاً خارجياً، بل تحولاً داخلياً، مثل الغروب. لا أحد يصرخ حين تغرب الشمس، لكنها تختفي تماماً في النهاية. المهدي في هذه المرحلة يكون بينهم، يضحك أحياناً، يتكلم أحياناً، يعمل أحياناً، لكن شيئاً ما انسحب منه بهدوء. لم يعد ينتمي، لم يعد يتفاعل، لم يعد يتغذى من نفس المنبع. صار في منطقة الشفق الروحي، لا ليلهم ولا نهارهم. ولهذا كان التحذير شديداً: إن لم يحدث هذا الانسلاخ لا كفعل ظاهري بل كتحول باطني، فإن الإنسان يسحق بالزمان، لأن الزمان شديد، جبار، عنيد، وشيطانه مريد، لا يرحم من بقي نصفه معلقاً ولم يكتمل تحوله. إما أن تنسلخ كما ينسلخ النهار من الليل بهدوء وحكمة وتدرج، أو تنتزع انتزاعاً مؤلماً. وهذا هو السر الذي لا يفهم إلا إذا ربطت بين الآية الكونية والعبارة الروحية، بين ما يحدث للأرض كل يوم وما يحدث للإنسان مرة واحدة في عمره. الانسلاخ إذن ليس هروباً ولا ضعفاً، بل أعلى درجات الوعي. أن تخرج دون ضجيج، أن تفقد نورهم عليك قبل أن تفقد مكانك بينهم، أن تصبح غريباً دون أن تعلن غربتك، أن تتحول كما يتحول الأفق عند الغروب. لا أحد ينتبه، لكن كل شيء يتغير. هذا هو المعنى، وهذا هو العمق، وهذا هو الكلام الذي إن لم يفهم هكذا فلا فائدة من ترديده أصلاً. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعاً لنا لنأتيكم بالمزيد من الأسرار.